بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثواني بس عشان معرفش الإضاءة مالها. يا رب تكونوا بخير إن شاء الله دائما وأبدا. تشكيلة الزمالك أمام أرتا سولار الجيبوتي، وأوسيريو يخضع لمطالب جماهير نادي الزمالك بنسبة 85% التشكيلة كالآتي: عواد حارس مرمى بدلا من محمد صبحي، وهذا ما خضع له أوسيريو. كان مطلب جماهيري ان محمد صبحي هوب ستوب كده، اركن على جنب، اركن في الجيركن، خليك بقى انت بقى ايه بقى مع ايه، اهدى شويه على نفسك، ولاعب اللي اكبر منك اتعلم منه شويه. عواد كان جالس مع اوسيريو قال له انت مش عارف ايه، وهنديك الثقه والحلاوه ايه، هتلعب المباراه بتاعت ارتا سولار. ده اللي طلع قدامنا في الاعلام وفي الاخبار، ان محمد عواد سيخوض مباراة ارتا سولار. ان شاء الله نتمنى يبقى في عدل وعدالة في الفريق. محمد عواد قدامه قلبين دفاع: محمود علاء، حمزة المسلوسي. على شمالهم الاسطورة عبد الشافي، على يمينهم سيد عبد الله نيمار. ثواني بقى، قدامهم ديفندر وحيد محمود نبيل دونجا، او عماد محمود، انا على طول اتلخبط بقول عليه محمود دونجا، نبيل عماد دونجا. قدامه اتنين: احمد ابو الفتوح، عايزين نشوفوه بقى، يعني بطنه خفت الحمد لله، ربنا يكرمه بقى نشوفه ايه الدنيا معاه. جنبه يوسف اوباما. قدامه او جنبه على الشمال مصطفى شلبي المتألق مؤخرا. وهنتكلم مصطفى شلبي يعني هيبقى ليه دور كبير ان شاء الله في المباراة دي. ليه؟ هنتكلم ان شاء الله عن الموضوع ده. جنبيهم على اليمين احمد سيد زيزو. قدامهم ناصر منسي او سيف الدين الجزيري، بس انا افضل لو عايز تجيب اهداف اكتر ناصر منسي. تشكيلة 4-1-4-1 منطقية هجومية. ديفندر وحيد يقوم لك بنص الملعب، هينزل معاه فتوح هينزل معاه. لما مثلا نيمار يبقى متقدم، هينزل مثلا دونجا يغطي المنطقة اللي سابها نيمار، وفتوح هينزل مع المدافعين، والشلبي طبعا هيرجع، وهتبقى يعني ايه كويسة، ارتداد هجومي وارتداد دفاعي معقول الى حد ما. تمام، نرجع اللعيبة زي ما كانت. حمزة المسلوسي طبعا هيغطي لك، بيلعب دفاعي، يعني بيلعب قلب دفاع حلو، بيعمل بيلد اب كويس برضه، مش وحش. الزناري يعني يريح شويه، مش عايزين الزناري، مش عايزين اللي هو شغل الدفاع، احنا عايزين نهاجم، عايزين ناس بتعرف تنقل الكرة كويس، ناس بتعرف تهاجم، ده دفاعي ده هجومي، تقفيل مساحات، عشان انت هتسيب مساحات كده كده ان انت بتدافع لاي هجمه مرتده. طبعا دول هيغطوا لك الدنيا. عبد الشافي اسطوره في التغطيه العكسيه وفي الهجوم، ما يقعدش دكه يا جدعان، يبدا المباراه يطلع في الدقيقه 60 او 70 عادي. مصطفى شلبي. مصطفى شلبي مؤخرا ريسنتلي سايكن دي بالياباني، يعني مؤخرا
في حاجه ما بينه وما بين الجماهير. جيب جون جماهير نادي الزمالك، حاسس ان هو اثر يعني. اول ما جه اثر وكان مكشر وكان يعني مش عايز يلعب وبيتمرقع يعني ايه، حس بكده، استرجل شويه، لقى دعم من الجماهير، عنده اصول، قال لك والله الجماهير دعمتني، ما بقيت كويس، كمل كويس. جماهير نادي الزمالك على راسي، شيكابالا بيقعد معاه، العب ولا عدل. جماهير الزمالك مش اي حد، جماهير الزمالك بترفع اي حد. اتعلم ايه ده وشوفهم هيعملوا معاك ايه. اتعلم وفهم الدنيا. هيبقى في ان شاء الله 30,000 في المدرج. افتكر كلامي ان مصطفى شلبي هتلاقيه وحش. هو شكله من النوعية اللي هي بتحب تسمع الجماهير وبتسخن، بتسخن مع اغاني جماهير نادي الزمالك. يا زمالك العب العب، هتلاقيه بص طيران في الكورفة، صوت جمهور اسود ورا الزمالك. هتلاقي مصطفى شلبي غير. اسمع الكلمة دي وهتشوف. توقعي للمباراة ان شاء الله بأمر المولى عز وجل 5-0 لنادي الزمالك. شلبي 2 و3 اسيست. شلبي، مصطفى شلبي هدفين وهيعمل 3 اسيست. ناصر منسي لو لعب هدف، زيزو هدف، فتوح هدف. افتكر الكلام ده ونسيبها على الله ان شاء الله من غير مقاطعة. هنرزعهم 5 وخميسة عليك، 5 وخميسة عليا ان شاء الله بأمر الله. ونفتكر برضو نرجع 2019 مع كريستيان جروس، حاجة زي كان اسمه كده باين، كريستيان مش فاكر اسمه ايه، بس جروس كان اوباما معاه. كنا برضو يعني كنا زي الزفت في اوائل الكونفدرالية، وصلنا حاربنا، كان عندنا رجولة روح، الجماهير كانت موجودة، شفنا ملحمة في النهائي من جماهير نادي الزمالك، خدنا البطولة ايزي بيزي ليمون سكويزي. يعني هنشوف ان شاء الله ايه اللي هيحصل. يعني اتمنى يعني من مستر اوجوستو، مستر اوسيريو، يعني بور فافور مي فيدا، بلاش تغير في التشكيل كل ده. يعني بلاش، يعني 4-1 معقولة هجومية، عندك ناس عندها فنيات عالية. دونجا في نص الملعب ممكن ياخد له واحدة من نص الملعب طاير جون. فتوح 8 بيثبت نفسه ساعات. مصطفى شلبي مفيش كلام. اوباما بيتحسن، بيجي واحدة واحدة. احمد سيد زيزو في مكانه على اليمين هيعمل لك احلى شغل. الشوط الثاني عندنا الحمد لله، عندنا يعني ناس كويسة. عندك مثلا شيكا ينزل واحنا كسبانين مثلا 4، شيكابالا ينزل يساعد او يساهم في الهدف الخامس ويجيب السادس. سيف الدين الجزيري لو ما بدأش يعني. تنزل ايشو وتنزل بيشو وتنزل ميشو وتنزل سيشو تعمل شغل عالي. ابراهيم نضاي تحطه بقى، توقفه جون، تحط واحنا كسبانين 4-5 يعني. عمر جابر برضه لو عايز تنزله يريح برضه عبد الشافي شويه. تنزل مثلا، تلعبها مثلا 3-5 بعد ما تكون كسبان براحتك. اهم حاجه نبقى كسبانين، واعمل تجارب، اعمل اكسبيرمنت واحنا كسبانين، خش المعمل التجارب واحنا كسبانين مرتاحين. لكن واحنا مفشوخين بلاش، يعني ليه؟ ما ينفعش بور فافوري ميسيو. لا ميسيو دي فرنساوي مش برتغالي. ما ينفعش. سينيوري ايطالي، مش فاكر مستر يعني ايه يعني ما ينفعش. خلينا واقعيين شويه. ايشو قلنا والسيسي يعني ايه، اما نبقى كسبانين اعمل اللي انت عايزه. كسبانين ارتا سولار 4-5-0، ادخل المعمل البس البلطو، يلا اتش او 2
مش عارف مع نيتروجين اس مع هيدرو كبريتيك الصوديوم. اعمل اللي انت عايزه، ولع في المعمل، ولع في المدرسة او الكوليدج او اي حاجة، بس واحنا كده ما ينفعش، مش هياكل ولا هيشرب. بس هي دي كانت التشكيلة من وجهة نظري. عايز اشوف وجهة نظركم برضو في التعليق، ممكن يكون حاجات غايبة عني تكون برضو الصورة واضحة اكتر بالنسبة لحضراتكم، اتعلم برضو من حضراتكم، شوفوا ايه الكلام. كل التوفيق ان شاء الله لنادي الزمالك، النادي العظيم، احسن نادي في مصر، في افريقيا، اكتر نادي اخد 7 بطولات، النادي الوحيد اللي اخد 7 بطولات في العالم في موسم واحد. عند برضو عند كلمتي انا مع كابتن احمد الطيب، ان يا اعاده المباراه يا الانسحاب من الدوري. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تدينا لايك، تشترك في القناه، تعمل شير، تكتب رايك في تعليق تحت. بس كده، ان شاء الله اشوفكم على خير، اطلع معاكم واحنا كسبانين ان شاء الله ومتاهلين، ونتقابل على خير دايما ان شاء الله. اشوفكم على خير، كان معاكم بورتامنتو، سلام.